السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة صيدلية عبدو على اليوتيوب. وما زلنا نتحدث عن أدوية الكحة التي تحتوي على أعشاب طبيعية. النهاردة معدنا مع سينوك شراب. سينوك شراب بيحتوي على خلاصة أوراق اللبلاب الجافة. دواعي الاستعمال وبيحسن من وظائف الشعب الهوائية، بيبقى مفيد في حالات السعال وحالات البرد. الجرعة بتاعتنا من أول سنة لغاية 3 سنين بندي 1 ملي 3 مرات يوميا. من بعد 3 سنين لغاية 12 سنة بندي 1.5 ملي 3 مرات. من أول 12 سنة وطالع بندي 2 ملي 3 مرات يوميا. بالنسبة للاستعمال أثناء الحمل والرضاعة، ومفيش دراسات كافية بتثبت أمان السنوك شراب في حالة الحمل والرضاعة، فبالتالي بنلجأ لاستشارة الطبيب في حالات وجود حمل أو رضاعة. الأعراض الجانبية بتبقى أعراض جانبية بسيطة يمكن تحملها. السنوك شراب دواء يعني يستخدم في حالات السعال كمكمل غذائي، وهو لا يسبب النعاس، فبيستخدم لأمان لو حد مثلا شغال يعني على مكنة أو بيسوق مثلا سيارة أو حاجة، مفيش أي مشكلة إن شاء الله عز وجل. طيب يبقى احنا كده خلصنا كلامنا عن سينوك. في أدوية تانية برضو بتحتوي على آه، خلاصة أوراق البلاب، انتظرونا سنتحدث عنها في حلقات أخرى إن شاء الله. لو عجبك الفيديو البسيط دوت تقدر تضغط لايك، ولو عجبتك القناة عامة تقدر تشترك بالقناة. ننتظر ملاحظاتكم وتعليقاتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.